رجع فصل الشتاء ورجع معه القريب والتهاب البلعوم، وأفضل علاج ممكن تستعمله هو علاج طبيعي بعيدا عن المواد الكيميائية. بنقدم لكم عسل لافندر. عسل لافندر نوع مميز وخاص من العسل، بتميز بلونه الذهبي وريحته العطرية الفواحة. عسل لافندر يعالج التهاب البلعوم ويخفف من السعال. عسل لافندر بيساعد على تهدئة الأعصاب وبخفف من التوتر وبيساعد على النوم العميق. وين ما كنتوا بتركيا أو بأوروبا بإمكانكم تطلبوا عسل اللافندر واصل لعنوانكم.